السلام عليكم. أول زيادة في أجور الأساتذة وفي تفاصيل أعلن عبد الله إغميمط الكاتب العام للجامعة الوطنية للتعليم التوجه الديمقراطي عن توقعات بتحسين ملموس في الأوضاع المالية للأساتذة بنهاية شهر مارس الجاري أو في الأسبوع الأول من شهر أبريل القادم. وفي لقاء نقابي أكد غميمط أن الأساتذة سيستفيدون من زيادة تصل إلى 750 درهما في أجورهم، مشيرا إلى أنه من المتوقع صرف هذه الزيادات في الفترة المحددة كأجور إضافية منفصلة عن الأجور الشهرية، ولكنه أكد أن الموظفين في قطاع التعليم سيحصلون على مستحقاتهم في أقرب وقت ممكن. يذكر أن الحكومة قد قررت زيادة 1500 درهم لأطر التعليم موزعة على دفعتين، حيث تشمل الدفعة الأولى زيادة 750 درهما بداية من يناير 2024، والدفعة الثانية زيادة مماثلة في 2025.